بصي يا ست الكل، لو عايزة وصفة أول ما تطلع من الفرن تملى البيت ريحة قرفة وسعادة وتخلي أي حد ياخد لقمة ويقول إيه الجمال ده، يبقى أنتي في المكان الصح. النهاردة معانا خلية نحل السينابون القطنية، وصفة شكلها يخطف العين وطعمها يجنن. أول حاجة هنجهز الخميرة. في بولة كبيرة هنضيف كوب ونص من الحليب الدافي، وممكن نستبدله بالمية الدافية لو حابين. هنضيف باكت خميرة فورية، وبعده 4 معالق كبيرة سكر. نقلب المكونات كويس جدا لحد ما السكر يدوب تماما، وبعد كده نسيب الخليط من 10 إلى 15 دقيقة لحد ما الخميرة تتفاعل وتكون رغوة جميلة على الوش. لو ما عملتش رغوة يبقى لازم نغيرها قبل ما نكمل. في الوقت ده هنجهز المكونات الجافة. في بولة كبيرة هنضيف 4 أكواب دقيق، معلقتين كبار لبن بودرة، معلقتين كبار كريم شانتيه بودرة وده اختياري لكنه بيدي نعومة وهشاشة رائعة للعجينة، معلقة صغيرة بيكنج باودر، رشة ملح. نقلب كل المكونات الجافة مع بعض كويس جدا علشان تتوزع بالتساوي. بعد ما الخميرة تتفاعل هنضيف ليها نص كوب زيت نباتي، ونبدأ ننزل بالمكونات الجافة بالتدريج مع التقليب. هنا مهم جدا ما نضيفش كل الدقيق مرة واحدة لو بنعجن يدوي، علشان نتحكم في قوام العجينة. هنعجن لحد ما نحصل على عجينة ناعمة وطرية ومتماسكة، ما تكونش ناشفة ولا لازقة. ولو حسينا إنها محتاجة رشة دقيق زيادة نزود بالتدريج حسب نوع الدقيق المستخدم. بعد كده نبدأ مرحلة العجن المهمة جدا. هنعجن العجينة حوالي 10 دقايق كاملين. كل ما العجن زاد بالشكل الصحيح كل ما حصلنا على عجينة قطنية وخفيفة بعد الخبز. هتلاحظوا إن العجينة بقت ملساء وناعمة جدا ومرنة. ندهن البولة بمعلقة زيت صغيرة، نحط العجينة ونغطيها كويس ونسيبها تخمر في مكان دافي لحد ما يتضاعف حجمها. مدة التخمير بتختلف حسب الجو، لكن غالباً من ساعة إلى ساعة ونص. وأثناء ما العجينة بتخمر هنجهز خليط السينابون اللي هيغلف الوش. في طبق صغير هنضيف معلقتين كبار سكر بودرة، معلقتين كبار قرفة، معلقة صغيرة كاكاو خام. نقلبهم مع بعض كويس جدا. والكاكاو مش هيغير الطعم، لكنه بيدي لون السينابون المميز. ولو بتحبي طعم القرفة هادي ممكن تقللي السكر لمعلقة واحدة فقط. هنجهز الصينية بتاعتنا وندهنها كويس جدا بمعلقة زبدة طرية، ونوزعها في كل الأركان والجوانب علشان ما يحصلش أي التصاق أثناء الخبز. بعد ما العجينة تخمر ويتضاعف حجمها هنفرغ منها الهواء بهدوء، ونبدأ نقسمها كرات متساوية، كل كرة تقريباً في حجم الليمونة الصغيرة. ومن المهم جداً تكون الأحجام متقاربة علشان تستوي كلها بنفس الشكل. هنا هنجهز الحشوة. هنستخدم جبنة مثلثات أو مكعبات جبنة كريمي حسب المتوفر. ناخد قطعة عجين ونفردها بإيدينا، نحط قطعة جبنة في المنتصف ونقفل عليها كويس جدا من كل الجهات. لازم نتأكد إن الجبنة متغطية بالكامل علشان ما تخلقش أثناء الخبز. ونكمل بنفس الطريقة لحد ما ننتهي من كل الكمية. بعد كده هنرص الكرات في صينية مدهونة زبدة، نرتبها جنب بعض بشكل مرتب مع ترك مسافة صغيرة لأن حجمها هيكبر أثناء التخمير. بعد ما نرص كل الكرات هنوزع خليط القرفة والسكر والكاكاو على الوش بالتساوي، وده اللي هيديها طعم السينابون الجميل بعد الخبز. ونغطي الصينية ونسيبها تخمر مرة تانية من ربع ساعة لنص ساعة لحد ما تنتفخ وتبقى خفيفة بالشكل المطلوب. في الوقت ده هنجهز صوص الجبنة الكريمي. في بولة هنضيف نص كوب سكر بودرة، معلقتين كبار زبدة بدرجة حرارة الغرفة، معلقة صغيرة فانيلا، نص كوب جبنة كريمي أو جبنة مثلثات. وبعدين نضيف الحليب بالتدريج. أنا استخدمت حوالي ربع كوب حليب، لكن الكمية بتختلف حسب نوع الجبنة والقوام اللي بتحبيه. ونخفقهم كويس في الخلاط.
بعد ما الخلية تخمر للمرة التانية هتكون جاهزة للفرن. ندخلها فرن ساخن مسبقاً على درجة حرارة 180 على الرف الأوسط، ونسيبها حوالي 25 ل 30 دقيقة أو لحد ما تاخد لون ذهبي جميل. أول ما تخرج من الفرن هتشموا أجمل ريحة قرفة ممكنة، وساعتها هنسيبها ترتاح حوالي 10 دقايق، ودي خطوة مهمة علشان تحتفظ بطراوتها. بعد كده نوزع صوص الجبنة الكريمي على الوش وهي لسه دافية، وهتشوفوا الصوص وهو بينزل بين الطبقات بشكل يفتح النفس. والنتيجة خلية نحل سينابون قطنية وهشة وطعمها يجنن بجد. ومن أسرار الوصفة دي إن نفس العجينة تنفع لعمل السينابون والمعجنات والسندوتشات وحشوات كتير جدا. جربوا الوصفة وقولولي رأيكم في التعليقات، وما تنسوش تعملوا لايك للفيديو وتشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس علشان يوصلكم كل جديد. كان معاكم تيسير أبو دهب، أشوفكم في وصفة جديدة على خير وبالهنا والشفا.